الفيديو ده مجرد دردشة. هو أنا ليه اخترت منتجات ريزويل؟ ليه اخترت إن أنا أتكلم عن منتجات الشركة دي تحديدا؟ السؤال ده أنا اتسألته كتير جدا من وقت ما بدأت إن أنا أتكلم عن منتجات شركة ريزويل، علشان أجاوبك إجابة منطقية أنت تقتنع بيها زي ما أنا نفسي اقتنعت بالإجابة اللي أنا هقولها لك. بص يا سيدي، ما ينفعش في التعامل مع شركة ريزويل إن وأنا وأنت بنتكلم مثلا فهنختار زيت معين من الشركة دي. ما ينفعش ان انا اجي اقول لك والله مثلا هتستخدم الزيت 35 من شركه ريزويل، او الزيت ال 10 60 من شركه ريزويل، او زيت 020 من شركه ريزويل. وهقول لك ليه. لانه كل مواصفه في كل زيت هم حاطين فيها تفصيله بكود معين. بمعنى ال 020 في منه مثلا كودين ثلاثه، ال 10 40 في منه كودين ثلاثه، كل كود متخصص لنوع معين من المحركات او من السيارات. فما ينفعش ان انا اقول لك استخدم ال 020 واسيبك. لا، ده انت تستخدم ال 020 اللي كوده كذا، هو ده اللي هينفعك في مواصفة عربيتك او في مواصفة المحرك بتاعك. دي الميزة اللي عجبتني في ريزايل. وهكذا وهكذا في كل شيء، سواء في زيوت المحركات، سواء في زيوت الفتيس، حتى الزيوت الفتيس المانيوال نفس القصة. كذلك الحال في سوائل الفرامل، كذلك الحال حتى في الإضافات. يعني احنا حتى لما كنا دايما بنتكلم عن إضافات شركة ريزويل، حاطين يا راجل علاج لتفصيل مشكلة جوه كل مشكلة. أنا مش فاهم ده إزاي. يعني حاطين علاج مثلا وجود ميه داخل تانك البنزين. يعني انت لو في عندك ميه داخل التانك، فيقدروا هم يعالجوا الحته دي باضافه معينه هم مخصصينها للمشكله دي. عايز تعالج مشكله في الصبابات عندك، فيقدروا في منظف معين او اضافه معينه للصبابات. عندك مشكله في التربو، لو التربو فيه مشكله عندهم اضافه تنظف التربو او تنظف التربينه بتاعت التربو، ترجع التربو جديد كانه لسه العربيه موديل السنه. فده اللي عجبني في الشركه، ده اللي اداني ثقه في الشركه، انه الناس دي مش نازله تهزر. الناس دي مش نازله منزلين منتجات كده وخلاص، ويلا خمس ست لزوجات من زيوت المحرك اللي كلنا عارفينها، ويلا نزل في السوق، وخمس ست اضافات ونزل في السوق. احنا بنتكلم في اكتر مثلا من حوالي 40 50 مواصفه زيت الشركه دي منزلاها. بنتكلم في حوالي 35 40 اضافه الشركه دي منزلاها. كل التفاصيل لدرجه حتى ميه التبريد منزلين حوالي ست او سبع انواع ميه تبريد. اللي انا بكلمك فيه ده ما بيحصلش. ما فيش شركه حاليا موجوده في السوق المصري بتعمل الكلام ده. ده اللي اداني ثقه مع الشركه دي. وبالاضافه لغير كل الكلام ده بقى الفيدباك بتاع الناس اللي انا بسمعه من الناس، دي الحته اللي زودت المصداقيه بتاعتي. حته بقى اصل المنتج غالي، اصل الشركه اسعارها غاليه. انا اسف في اللي انا هقوله، الغالي ثمنه فيه. احنا اتعودنا وتربينا على كده، الغالي ثمنه فيه. ما تقنعنيش انه يجي واحد يقول لك بص ده المنتج ده 10 على 10 وب 70 جنيه. ما فيش الكلام ده. يعني انا كراجل خارج من السوق وبقول لك، راجل شغال في السوق وخارج منه وبقول لك ما فيش الكلام ده. المنتج النظيف سعره غالي لانه الفاعلية بتاعته مضمونة 100%. فمفيش حاجه اسمها منتج سعره غالي فانا مش هشتريه. مش هتشتريه يبقى انت عايز تجيب حاجه من تحت السلم. يبقى انت ما ينفعش اصلا، انا اسف، انك تتعامل مع شركه زي ريزويل. الشركه دي بتستهدف كاتيجوري معينه او فئه معينه من الناس اللي عايزه تحافظ على عربياتها وبس. على كده هم مش عايزين ينزلوا في المستوى الشعبي، مستوى الحاجه ام 40 جنيه و30 جنيه و50 جنيه. مش ده هدفهم. مش هدفهم الحرق وخلاص في الفاضي. انا هدفي اوصل منتج للعميل يحس الفاعليه بتاعته، يقدر العميل ده انه يسوق للمنتج اللي هو اخده من شركتي. فانا كده خلاص، انا كده مرضي وزي الفل عن طريق عميل واحد. مش ان انا ابيع ل 10 عملاء منتجات اي كلام واسمي ببيعه وخلاص. ده كلام فارغ. دي كانت اجابتي عن السؤال اللي اتسالته كتير جدا الفتره اللي فاتت، هو انت ليه اخترت منتجات شركه ريزويل؟ فحبيت اجاوب عن السؤال ده بشكل منطقي وبشكل مختصر وبس كده. اتمنى ما اكونش طولت عليك. سلام عليكم.